السلام عليكم الحبيبة ديالي اللي ما خليتي ما درتي لشعرك اللي كيتساقط وما لقيتيش ليه العلاج. اليوم جبت لك الحل مثال بين يديك، ساهل ماهل ورخيص بزاف. انت ما عليك الا تاخدي ورق السدر اللي هو هذا على هذا الشكل، غنطحنو ونرجع لك. ها انت هنايا من بعد ما طحنا ورق السدر كيولي على هذا الشكل هذا. هنايا عندي جوج معالق كبار ديال السدر، غادي ندير معاهم نص معلقه كبيرة ديال الحلبة مطحونه، وغادي نزيدو يا سيداتي العزيزة اللزاز، راه كيتباع عند العطار اللزاز او لا اللزاز. غادي ندير ايضا جوج معالق كبار الحبيبة ديالي، وغادي نضيف عليه الماء يكون طايب مزيان، وغادي نخلط هاد العناصر وغادي نخليها ترتاح واحد نص ساعة هاد المكانة، وغادي نطلسها ونجلطها على شعري، وغادي نمشي للحمام وتبعيها جوج مرات في الاسبوع.